أن أزف أجمل التهاني والتبريكات لفارس هذا المساء الشاب براك بن مسعود الكرشمي. ومعرفتكم وهذا شرف لنا وفخر لنا، ونشكركم على كرم الضيافة. بارك الله في حفلكم وجمعكم وأدام أفراحكم على العز والطاعة. أمطلنا خنبول الدنيا وتاليها، والنعم ما قالهم سلفة وعارية. ويا مرحبا في محله للوفا كله، عيال عودا يطيب الطيب بصفاته. عنز على اللي لرت كتمنا في وسك اشداد، قصيدته خلت على الساحة وبسط الحودها. من فعوله بالمكان مشهودة، عسى الليالي كلها افراح وسعود، وليل يتم افراحك الله. طيب ابو براك صيت التعلى واسمعوه، ومنها قام بفلزوم الثقيل يعينه. في حفل مسعود اخو ندى راع الوفا بن شقيران، لهجت الهيجة فتيل وجديحة، لطامة العايل وذباحة الحيل. الكرشمي رحب وانا رحب وعيد. والله اني نبدع القلب والبيت العنيد. ارحبوا يا ضيوفنا، ارحبوا سمن وسمين. عند رجال النشامة كاملين الاخصال، ذوي اشقرام فزعت من تعنالها. زمان فات يوم النقاب بين العرب مجرود، لكن خشمك صغير ما بقى في خشمك عرام. أين فيك التعب لو رحلتك ما هي طويلة، وانت شاعر من قبيلة والبقيلي من قبيلة. نحط الجرب فيه ونشري الجرة ونطلعها، ليا جاله قبيلة يتعب العالم ويسناها. مدري جنوب الديار ولا شمالي، والعود الازرق تباري الدلالي. إن كان تقدر علينا باحتمالي، ما هو غريب إني يرقف العلالي. المواقف محد يعرف الدلة، مر المواقف تجيب الرجل وثباته. وأنا أدري إنك جزيل الشعر كفوله، يستاهل المدح قر من طيب شجيع